السلام عليكم طلبتي الأعزاء طلبة المرحلة الثالثة في قسم الترجمة. أرحب بكم مجددا وأتمنى أن تكون هذه المحاضرة مفيدة وممتعة في ذات الوقت. In this lecture we are going to study the following topics. First, we are going to give a definition of the term allomorph. Then we are going to discuss the fields of morphology. Then we are going to make some distinction between inflectional morphology and derivational morphology. And finally, we are going to discuss English word classes. So first of all, we are going to start our lecture with discussing this important term, which is called allomorph. So we have to give a definition of this term so that we will be able to know what does this term mean. So allomorphs are different realizations of one morpheme. إذن يمكن تعريف مصطلح الألومورف بأنه يشير إلى الاستخدامات الصوتية المختلفة للمورفيم. For example, we have the words cats, dogs, and buses. All contain a plural morpheme. هذه الكلمات الثلاثة كما نلاحظ كلها تتضمن مورفيم أضيف إلى الكلمة لكي تتحول من اسم مفرد إلى اسم في حالة الجمع. And we can deduce that the pluralizing morphemes S and ES have three different potential pronunciations which are se, ze, and is. إذن الإضافات التي ألحقت بالكلمة اللي هي أما تكون S أو ES لغرض تحويلها من اسم مفرد إلى اسم في حالة الجمع يمكن أن تلفظ بثلاث طرق مختلفة، وذلك بالاعتماد على الحرف الأخير في الكلمة الأصلية. فقد تلفظ س مثل cats، أو is مثل dogs، أو is مثل buses، فتعتمد على الحرف الأخير من الكلمة. وهذه الاختلافات الصوتية هي ما نطلق عليه مصطلح الألومورف، لأنها تمثل اختلافات صوتية متنوعة لنفس المورفيم. يعني هو مورفيم واحد اللي هو مورفيم الجمع أو the plural morpheme، ولكن إلى اختلافات صوتية ثلاثة متنوعة. So we have one morpheme which has got three different allomorphs. So this is what we mean by the term allomorph، الاختلافات الصوتية التي تنتج عن إضافة لاحقة معينة إلى الكلمة، وهذه الاختلافات الصوتية هي ما نطلق عليه مصطلح allomorph. لاحظوا هنا أمثلة أخرى على استخدام allomorphs. So in the first example we have also the plural morpheme اللي ناقشناه قبل قليل. Usually written as S، أما نضيف S أو ES إلى الكلمة المفردة حتى تتحول إلى كلمة في حالة الجمع. وبهالحالة راح ينتج عندي three different allomorphs، مثل كلمة hats تلفظ S، وcars تلفظ Z، وboxes تلفظ is. These are the three allomorphs. أما النوع الآخر من أنواع الألومورف اللي هو ينتج عندما نحول الفعل من صيغة المضارع إلى صيغة الماضي بإضافة دي أو إيدي. من نضيف الدي أو الإيدي أيضا راح تنتج عندي اختلافات صوتية ثلاثة. فمثلا الفعل سلام من أحوله إلى الماضي سلامد يلفظ دي، أما slip من أحوله إلى الماضي يلفظ slipped with T. أما الفعل stilt فمن أحوله إلى الماضي راح يلفظ stilted with ID or id. So these are the three different allomorphs for the past form morpheme. يعني هو عندي مورفيم واحد هو مورفيم تحويل الفعل من المضارع إلى الماضي، لكن طريقة تحقيق هذا أو إظهار هذا المورفيم يتم بثلاث طرق صوتية مختلفة كما قلنا، أما دي أو تي أو إد. So هذه الاختلافات الصوتية
المتنوعة هي ما نطلق عليه اسم الألمورف. نعم، نأتي إلى الموضوع الثاني في محاضرة اليوم، وهو عبارة عن سؤال: إلى كم حقل يمكن تقسيم علم الصرف؟ أو into how many fields is morphology divided؟ كم هو عدد الحقول التي يمكن أن نقسم فيها علم المورفولوجي أو علم الصرف؟ Let's see the answer to this question. إذا الجواب راح يكون two main fields are traditionally recognized within morphology. إذا هنالك حقلان أساسيان متعارف عليهما ضمن علم الصرف، وهما inflectional morphology and derivational morphology, and we are going to discuss each one of them in detail. And first of all, we have to know the distinction between these two fields. So, kinds of morphology, we have, as we said, inflectional morphology and derivational morphology. Inflectional morphology means the grammatical morphemes that are required for words in certain syntactic situations. إذن نقصد به هو بالinflectional morphology هو إضافة مورفيمات قواعدية أو نحوية الغرض منها أداء وظيفة قواعدية أو وظيفة نحوية معينة. مثلا عندنا جملة I run، هنا أنا ما عندي بالفعل run ما عندي أي إضافة، لأنه الفاعل هو I، فما أحتاج إلى الشخص الثالث. أما إذا حولنا أو غيرنا الفاعل من I إلى جون، وزمن الفعل في الزمن المضارع في الزمن الحالي، فأضطر أنه أضيف الشخص الثالث. هذه الإضافة اللي هي الشخص الثالث، this falls within the field of inflectional morphology. إذن يكون هذا النوع من الإضافة من ضمن inflectional morphology، لأنه ضفت فد لاحقة معينة إلى الكلمة لغرض أداء قاعدة نحوية معينة. So S is an inflectional morpheme marking the third person singular verb. فإذا كنت أضيف لاحقة معينة إلى الكلمة، هذا يقع ضمن نطاق الانفلكشنال مورفولوجي، لأنني بذلك أؤدي وظيفة قواعدية محددة. أما النوع الآخر من المورفولوجي which is called derivational morphology, they are morphemes that are used to produce new words providing new meanings and or new parts of speech. إذن الدerivational morphology نقصد به استخدام مورفيمات أما لإنتاج كلمات جديدة، وهذه الكلمات الجديدة أما أنه تتخذ معنى جديد إلها بعد أن أضيف لها إضافة معينة، أو يبقى معناها ثابت ولكن يتغير فئة الكلام الخاصة بها. يعني مثلا ممكن يكون فعل يتحول إلى اسم بعد أن أضيف له إضافة معينة، أو العكس صحيح. فمثلا عندي الكلمة establish اللي هي فعل، أريد أحولها إلى اسم. I have to add a morpheme، لازم أضيف لها مورفيم معين حتى يحول لي إياها إلى اسم. المورفيم اللي أضيفه اللي هو MENT، فصارت الكلمة establishment. إذن تحولت الكلمة من كونها فعل أصبحت اسم بعد الإضافة التي أضفتها إليها. بهالحالة معنى الكلمة لم يتغير، ولكن ما تغير هو part of speech، جزء الكلام تغير من كونها فعل إلى اسم. ف MENT is a derivational morpheme that turns verbs into nouns. ما دام عندي صار تغيير part of speech of the word, this falls within derivational morphology. Okay. Now, another distinction between inflectional morphology and derivational morphology. Within inflectional morphology, we can say that it is concerned with inflectional categories that reflect grammatical processes including number, gender, case, mood, tense, aspect, and voice. إذن الانفلكشنال مورفولوجي قلنا هو عبارة عن إضافة مورفيمات قواعدية، ويهتم بفئة المورفيمات القواعدية اللي تعكس لي عمليات قواعدية أو عمليات نحوية معينة، من ضمنها مثلا النمبر اللي هو
حالة الكلمة إن كانت مثلا مفرد أو جمع، أو مفرد أو مثنى أو جمع في حالة اللغة العربية. الجندر اللي هو جنس الكلمة القواعدي، يعني في حالة التذكير أم في حالة التأنيث. الكيس اللي نعني به حالة الاسم، يعني باللغة الإنجليزية عندي الكيس يشمل لي حالة التملك، أما باللغة العربية يشمل لي حالات إعراب الاسم اللي هي الرفع والنصب والجر. المود يشمل لي الحالة، حالة الفعل، فأيضا باللغة الإنجليزية I have certain kinds of mood، وباللغة العربية عندي حالات إعراب الفعل اللي هي الرفع والنصب والجزم. التنس اللي هو زمن الفعل، قد يكون في الماضي، في المضارع، في المستقبل. الاسبكت هو حالة استمرارية الفعل، هل إنه الفعل تام أم مستمر أم still going on. والفويس اللي هو كون الفعل مبني للمعلوم أم مبني للمجهول. إذن all these are grammatical processes، كل هاي عبارة عن عمليات قواعدية معينة، so they fall within inflectional morphology. أما في الجانب الآخر when we talk about derivational morphology, we will say that it is concerned with word formation processes including affixation, compounding and abbreviation. إذن الدerivational morphology يهتم بعمليات صياغة أو بناء أو تكوين أو خلق كلمات جديدة. أوكي، من ضمن العمليات اللي تدخل ضمن الديريفيشنال مورفولوجي اللي هي الافكسيشن، أي إضافة لواحق أما في بداية الكلمة أو في نهاية الكلمة حتى تكون لي كلمة جديدة. أو compounding اللي هي تكوين الكلمات المركبة، أيضا من أكون كلمة مركبة كأنما دا أخلق كلمة جديدة. والأبريفيشن اللي هي تشمل كل أنواع الاختصارات، أيضا من خلالها ممكن أنه أكون كلمات جديدة. So when I am creating or making or forming new words, this falls within the field of derivational morphology. The distinction between these two terms is very important. لازم من البداية أحدد أو أعرف الفرق ما بين inflectional and derivational so that everything will be easier for me later on. Another distinction: inflectional morphology is concerned with producing different forms of the same word rather than different words. إذن within inflectional morphology أنا مدى أنتج كلمات جديدة، مدى غير بشكل الكلمة تغيير كامل، وإنما دا أنطي صيغ مختلفة لنفس الكلمة. أوكي، الكلمة ما تتغير نفسها، إذا فعل يبقى فعل، إذا اسم يبقى اسم، إذا صفة تبقى صفة، ما يتغير بيها شيء، مجرد أضيف لها إضافة معينة تغير لي من صيغة، تعطيني صيغة أخرى للكلمة، لكن المعنى يبقى ثابت، وكذلك ال part of speech of the word يبقى ثابت is still stable. أما بالderivational morphology it is concerned with creating new words with new meanings or new parts of speech. بالderivational العملية معكوسة، دا أخلق كلمات جديدة. أوكي، هذه الكلمات الجديدة أما أن يكون معناها جديد، يعني الكلمة الجديدة اللي دا أسويها بإضافة derivational morpheme إلها، أما أنه يتغير معناها تغيير تام جذري، أو لا يبقى المعنى ثابت ممكن، ولكن ال part of speech يتغير، يعني اسم يتحول إلى فعل، أو فعل يتحول إلى اسم، اسم يتحول إلى صفة، وهكذا. فإذا بالديريفيشنال أما أنه المعنى يتغير أو ال part of speech يتغير، بينما هذا الشيء غير موجود بالinflectional morphology. Again, within inflection, we have suffixes which are added to a word to add grammatical information. بينما بالderivation we have prefixes and suffixes added to the word stem. لاحظوا هنالك فرق جدا مهم ما بين inflection والderivation. بالinflection قلنا suffixes only، بينما بالderivation we have prefixes and suffixes. هذا يعني إنه within inflection I don't have prefixes، ما عندي prefixes، ما عندي إضافات في بداية الكلمة من ضمن الانفلكشن،
يعني الانفلكشن كله عبارة عن suffixes أو لواحق في نهاية الكلمة، بينما derivation لا، يشمل لي إضافات في بداية الكلمة أسميها prefixes، وممكن تكون إضافات في نهاية الكلمة أسميها suffixes. إذن هذا اختلاف آخر ما بين these two fields. أوكي، ليش دا أضيف هاي suffixes بالinflection؟ to add grammatical information، حتى أضيف معلومات نحوية أو قواعدية معينة. مثلا الverb tense، يعني من دا أضيف الدي أو الإيدي إلى الفعل حتى أحوله من كونه مضارع إلى ماضي، فإذا دا أضيف فد معلومة قواعدية جديدة. أو noun plural، من أحول اسم من مفرد إلى جمع بإضافة s أو es، أيضا دا أضيف فد معلومة قواعدية معينة. أو adjective and adverb comparative and superlative degrees، مثلا من أقول big bigger، أيضا دا أضيف لي فد معلومة قواعدية معينة. فإذا كل ما يتعلق بالانفلكشن هو عبارة عن إضافة معلومات قواعدية أو أداء وظيفة قواعدية معينة. أما فيما يخص derivation changes of meaning to make new words، إذا دا أغير بمعنى الكلمة من دا أخلق كلمة جديدة. مثلا عندي كلمة happy، أريد أنطي عكس happy، ممكن أضيف بكل بساطة أضيف البريفكس اللي هو un، فراح يتكون عندي unhappy. هنا المعنى تغير تماما، أعطاني عكس المعنى المقصود، فإذا صار عندي تغيير في معنى الكلمة. أو كلمة president، من أضيف لها البريفكس اللي هو ex أصبح ex president، أيضا تغير عندي معنى الكلمة. أو قلنا ما يتغير معنى الكلمة ولكن يتغير الورد كلاس أو البارت أوف سبيتش. أيضا إذا نأخذ كلمة happy هي عبارة عن صفة، إذا أريد أنطي الاسم مالتها لازم أضيف لها suffix اللي هو ne double s. بهالحالة المعنى ما تغير، أوكي، بقى نفس المعنى، ولكن اللي تغير عندي هو part of speech from being an adjective into being a noun. فإذا بالderivation أما أن يتغير عندي المعنى أو يتغير عندي the word class or the part of speech. لاحظوا هذه الكلمة هي مثال على استخدام derivational و inflectional suffixes within the same word. لاحظوا untouchables، الكلمة الأصلية أو إن قلنا الفري مورفيم أو الروت أو البيس هي touch، أوكي، اللي ممكن إنه أضيف لها إضافات متعددة. مثلا بالبداية ممكن أضيف لها un فصارت untouch. أريد نعرف بالبداية هذا الإضافة اللي ضفتها هل هو derivational أم inflectional. ما دام هو prefix فمباشرة راح أقول it is derivational. ليش؟ لأن قلنا بالinflectional there are no prefixes، ما عندي prefixes نهائيا within inflectional morphology. إذن الإضافة الأولى هي derivational prefix. ضفت إضافة ثانية في نهاية الكلمة اللي هو suffix able، فصارت untouchable. أوكي، بهالحال هم أريد أعرف هل هذه الإضافة هي derivational أم inflectional. إذا تغير عندي المعنى فهو derivational، وإذا أتغير عندي part of speech it is also derivational. هنا المعنى ما تغير، إذا نقول untouch أو untouchable نفس المعنى، لكن اللي تغير عندي هو part of speech، فصارت عبارة عن صفة، إذن it is a derivational suffix. ضفت إضافة أخرى وهي السفكس s في نهاية الكلمة، هم لازم أعرف نوعه whether it is inflectional or derivational. هل غير لي من المعنى الكلمة؟ لا، ما تغير المعنى. هل غير لي من part of speech؟ no، أيضا ما تغير عندي part of speech. فبهالحالة راح أقدر أقول وبكل ثقة إنه this is an inflectional suffix. ضفته كي يؤدي وظيفة نحوية معينة وهي حالة الجمع، حولت من المفرد إلى الجمع فأصبحت عندي في هذه الصورة، ولذلك أطلق عليه اسم inflectional suffix. So in this example
we have a word which is made up of 4 morphemes. عندي 4 مورفيمات في هذه الكلمة. touch هي الفري morpheme. un والABLE والS, these are 3 bound morphemes. 2 of them are derivational morphemes اللي هي un والABLE. بينما الsuffix s, this is an inflectional morpheme. Now, question اللي هو يتعلق بالجزء الأخير والثالث من موضوع محاضرتنا لهذا اليوم. How many categories of word classes are there in English؟ أو ممكن أنه نقول إلى كم صنف يمكن أن تقسم فئات الكلمة في اللغة الإنجليزية. answer for this question is that according to the way they function, words which are also called syntactic categories or part of speech in a language are normally classified into 2 classes, which are open class words and closed class words. إذن اعتمادا على الوظيفة التي تؤديها الكلمات، واللي هذه الكلمات نسميها الفئات النحوية أو أجزاء الكلام في اللغة، فيمكن أن تصنف إلى صنفين، ما يسمى بالopen class word أو الclosed class words. ولازم نعرف بالبداية ليش سميناها هذه التسميتين، وشنو الأصناف الفرعية اللي ممكن أن تتضمنها كل واحدة من هاي الصنفين الرئيسية. So, what is the difference between open class and closed class? We have to know the difference. لازم نعرف شنو الفرق ما بين هذين النوعين، لماذا سميا open ولماذا سمي الصنف الآخر closed class. So, the closed class, they are finite and often small with a membership that is relatively stable and unchanging in the language. إذن عادة فئة الclosed word class هي عبارة عن فئة تتكون من عدد محدد جدا من الكلمات، وغالبا ما يكون هذا العدد صغير نسبيا، والعضوية لهذه الفئة تكون مستقرة وثابتة في اللغة، يعني ماكو عناصر جديدة تضاف إلى هذه الفئة، لذلك سميناها closed مغلقة، لا تقبل عناصر جديدة تدخل إليها. ممكن أن أيضا تسمى ب grammatical words، ممكن تسمى function words، ممكن تسمى structure words. أوكي. أما في الجهة الأخرى اللي هو open word types or open word class, they are constantly changing their membership as old words drop out of the language and new ones are adopted to reflect cultural changes in society. إذن دائمة التغير الword or open word class دائمة التغير، دائما تضاف إلها عناصر جديدة. ليش؟ لأنه الكلمات القديمة التي لم تعد في حيز الاستخدام يعني تحذف من اللغة، لم تعد تستخدم. بمرور الأيام يقل استخدامها إلى أن تنتهي تماما، وبالمقابل تدخل كلمات جديدة حسب الحاجة الثقافية، حسب التغيرات الثقافية التي تطرأ على المجتمع. دائما أكو هنالك اكتشافات علمية جديدة، دائما أكو هنالك مفردات جديدة تدخل إلى اللغة، فلذلك هذه المفردات الجديدة راح تكون من ضمن الأوبن وورد كلاس، لأنه دائما متغيرة، عددها غير ثابت، لا يمكن إحصائها، يعني ما أقدر أقول مثلا كم عدد الأسماء في اللغة الإنجليزية أو كم عدد الأفعال. This is impossible، لأن دائما أكو تجديد، دائما أكو كلمات جديدة تدخل إلى اللغة. That's why we call them open word class. أيضا they are called lexical words، ممكن أن نطلق عليها اسم lexical words أو الكلمات المعجمية اللي دائمة التغير. الopen word class they include the following subclasses اللي هي nouns, verbs, adjectives and adverbs. إذن within the open word classes we have الأسماء والأفعال والصفات والظروف. هذه
الأربع فئات فرعية تقع ضمن ال Open Word Class. لاحظوا in this diagram you can see that the nouns, verbs, adjectives and adverbs which are within the open word class. لاحظوا أنه نفس الكلمة ممكن تجيني اسم أو فعل أو صفة أو ظرف. Okay, that's why we say they are open، يعني قابلة للتغيير، وأيضا عددها غير ثابت، وعددها يعني كبير جدا ولا يمكن إحصائه. Okay, that's why we call them open word class. أما في الجهة الأخرى أو النوع الآخر اللي هو closed word class فيتضمن لي four sub categories، يتضمن لي 4 فئات فرعية اللي هي pronouns الضمائر، determiners اللي هي تشمل لي كل أدوات مثلا أدوات التنكير والتعريف، أسماء الإشارة، الأدوات التي تدل على الكمية وغيرها. البريبوزيشنز اللي هي تشمل لي كل حروف الجر، الكونجنكشنز أدوات الربط اللي تربط لي الجمل أو تربط لي العبارات. كما تلاحظون يعني why these are included within the closed word classes، لأنه مثلا عندي البرونونز إذا نجي نحصي الضمائر هل يمكن إعطاء عدد معين للضمائر؟ أكيد ممكن. ليش؟ لأنه ما عندي ضمائر جديدة دخلت إلى اللغة، يعني هي ضمائر ثابتة عددها ثابت، لذلك we put them within the closed word classes. نفس الشيء بالنسبة للprepositions، حروف الجر عددها ثابت، ماكو حروف جر جديدة أضيفت إلى اللغة. determiners أيضا مثلا أدوات التعريف والتنكير اللي هي ثابتة، اللي هي مثلا الأ والذا والآن، أو أسماء الإشارة أيضا عددها ثابت. الconjunctions أدوات الربط أيضا عددها محدد وثابت، ولم تدخل عناصر جديدة من هذه الفئات ال4 إلى اللغة، لذلك تقع ضمن closed word classes. كما تلاحظون في هذا المثال جمعت لكم ال4 فئات فرعية من ضمن closed word classes اللي هي البرونونز تشمل لي كل الضمائر واللي عددها ثابت ومحدد، كذلك الديترمينرز اللي تشمل لي الارتكلز كما ترون هي مجرد 3، البوسيسيفز اللي هي أيضا ضمائر للتملك أيضا عددها ثابت ومحدد، demonstratives كما ترون we have only 4 demonstratives، numerals أيضا الأعداد ممكن إحصائها، الordinals مثلا نقول تعداد first second third etc، والكوانتيفايرز للأدوات أو الكلمات التي أستخدمها لقياس مثلا كمية، مثلا much many few little اللي هي أيضا عددها ثابت ومحدد. البريبوزيشنز أيضا مهما كثر عدد البريبوزيشن، حتى لو نقول إنه عندي هواية حروف جر أوكي بس ثابتة ما تتغير، that's why they fall within the closed word classes. كذلك الحال بالنسبة للconjunctions أدوات الربط اللي هي معروفة ومحددة وغير قابلة للتغيير. So these are the 4 subcategories which fall under the category of closed word classes. There is one distinguishing property of English words which is called multiple membership. That is, a word may belong to more than one class. إذن هنالك خاصية تميز الكلمات في اللغة الإنجليزية، وهذه الخاصية نسميها multiple membership أو تعددية الانتماء. ماذا يعني ذلك؟ يعني إنه الكلمة لها خاصية إنه تنتمي إلى أكثر من فئة أو جزء من أجزاء الكلام. Let's see what does this mean. خلينا نرى ماذا يعني هذا الأمر. عندي كلمة round for example may function as a verb, a noun, an adjective, an adverb or a preposition in different contexts. يعني نفس الكلمة اللي هي كلمة round ممكن أن تأتي مرة كفعل، مرة كاسم، مرة كصفة، مرة ظرف، ومرة حرف جر اعتمادا على السياق الذي ترد فيه. Let's see the examples. مثلا نقول he sailed round the world. هنا كلمة round أتت كحرف جر preposition،
أما إذا قلنا the negotiating parties finished 3 rounds of talks فبهالحالة كلمة round أتت كاسم a noun. If we say this table is round, this is an adjective. أتت كلمة round كصفة. أما إذا قلنا turn your chair round and face me بهالحالة أصبحت adverb جاءت كظرف. وفي الحالة الأخيرة he rounded his lips to make some sounds. في هذه الحالة أتت كلمة round كفعل. فإذا نفس الكلمة ممكن أن تأتي في ضمن فئات مختلفة. طبعا الكونتكست أكيد راح يتغير حسب تغير وجود الكلمة داخل الجملة. this is what we call multiple membership أو تعددية الانتماء. يعني the same word but it has been used as a different part of speech in different contexts. The question is, what about Arabic? Or is multiple membership found in Arabic? هل هذه الخاصية اللي هي تعددية الانتماء يمكن أن نجدها في اللغة العربية أيضا أم أنها تقتصر على اللغة الإنجليزية فقط؟ بالحقيقة ممكن أن نقول أنه each Arabic word belongs to one and only one class. باللغة العربية كل كلمة تنتمي إلى فئة أو جزء واحد من أجزاء الكلام. يعني إذا كانت الكلمة اسم تبقى اسم، وإذا كانت فعل تبقى فعل، وهكذا. ما عندي هذه خاصية تعددية الانتماء باللغة العربية، والسبب أنه بسبب وجود الحركات من أغير بالحركات راح تتغير عندي الكلمة تغير جذري. فمن تغير عندي الحركة تغيرت الكلمة، إذن ما أصبحت نفس الكلمة اللي ممكن أن أستخدمها استخدامات متعددة مثل كلمة round مثلا. فما دام تغير عندي تغيرت الحركة إذن تغيرت الكلمة، إذن لم تعد خاصية المultiple membership متوفرة باللغة العربية كما هو الحال في اللغة الإنجليزية. لذلك نقول إنه each Arabic word belongs to one and only one class. So, about our next lecture, we are going to discuss the following topics, which are Arabic word classes. بعد أن ناقشنا English word classes لازم بالمقابل نناقش Arabic word classes. Then we have two important questions that should be answered, which are what role does inflection play in English and in Arabic. لازم نعرف الدور الذي يلعبه علم الصرف في اللغتين الإنجليزية والعربية، هل هو دور مهم أم هو دور بسيط. وبعد ذلك سنناقش characteristics of inflectional suffixes، ما هي الميزات التي تميز inflectional suffixes أو اللواحق التي نضيفها إلى الكلمة لغرض تحقيق وظيفة قواعدية معينة. So these are the topics which we are going to discuss in our next lecture, inshallah. I would like to thank you for your attention, for your listening, and I hope you find it useful, all the information that have been presented today. So, of course, if you have any questions, I am ready to answer them. So, go on.